السلام عليكم البنات، صحاباتي الزوينات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نهار جديد، فيديو جديد. شحال هادي البنات غبرت على اليوتيوب. كتعرفوا اليوتيوب الا غبرتي عليه كتنزل لك المشاهدة وكيطيحك اليوتيوب، لان تعرف بان ما بقيتيش كتحطي في القناة ديالك، تبقاو هي الفيديوهات القدام. وهذا الشيء اللي كاين البنات. المهم المشاهدة كتكون قليله شي بعض المرات، والله الا كنفشلوا. وهذا الشيء اللي كاين البنات. المهم شكرا لكم بزاف البنات على الكومونتيرات ديالكم في داك الفيديو ديال المخاوير. شاركت معكم دوك المخاوير اللي خديت، صراحة طلع عجبوني الكومونتيرات خليتوهم ليا. شكرا لكم البنات، الله يخطيكم. شكرا على اللايكات ديالكم، على الاشتراكات ديالكم، على المشاهدة اللي شاهدتوا بها الفيديوهات. وهذا الشيء اللي كاين البنات. اليوم فيديو جديد ونهار جديد البنات، جيت نشارك معكم هذا الفيديو، كنتمنى يعجبكم وتفاعلوا معاه حتى هو. هنا كما كتشوفوا معايا درت واحد الدجاجة عامرة بالروز glacé. هنا راه كما كتعرفوا راه العطريه ديال الدجاج راه باينة. الدجاج كنغسلوه هكا في الاول، كنغسلوه بالحامض البنات، كنغسلوه بالملحه والمحامض. قليل فين كندير الخل تيهري شي شوية، كيرد ديك اللحمة ديالو هاريه ما كتبقاش شاده في راسها. المهم كندير ليه الحامض. هادشي اللي كاين البنات. المهم درت الشرموله اللي الثومه والقزبور كما كتشوفوا، القزبور والثومه وشوية ديال العطريه ديال الدجاج راه هي كتبان لكم تما. وحطيت الكبيدات حدايا راه سلقتهم حتى هما، قطعتهم طريفات باش نديرهم مع الروز. ما كنديرش الكنيصات البنات، كندير غير الكبيده. كنديرها مع الروز ومع الزيتون مقطع. وهادشي اللي كاين. المهم نتوما الاختيارات ديالكم، الا بغيتو ديروا الشعرية الصينية ديروها، بغيتو ديروا الروز ديروه. الصراحة حتى الروز كيجي غزال، كيجي واعر. المهم انا يلاه شرملت الدجاجة، زعما ما شرملتهاش قبل، ما كانش عندي الوقت. هادشي اللي كاين البنات. شديت الدجاجة غسلتها حتى تتسقطر صافي، وقلت نشرملها حيت انا كنت مزروبه، ماشي زعما خاصني نشرملها ونخليها على تيساع حتى تشرب العطريه ديالها. هادشي اللي كاين البنات. المهم كما كتشوفوا معايا ديك العطريه اللي بقات ليا راه كنحط فيها داك الروز و تنخلطو هكا بديك العطريه باش يتنسم شوية، لان سلقته في الملحة، دايرة ليه شوية الملحة. المهم هنا راه غادي نعمر ديك الدجاجة، درت هي القياس اللي كفيني اللي غادي نعمر بها الدجاجة. كاين اللي كيكثر كيخلي الروز يكون كثير كيعمر به الدجاجة، وكاين ما باقي تيحطو هكا في الكسكاس مع الدجاج ملي يتفور. انا لا درتي القياس اللي باش عمرت الدجاجة، الصراحة الله جات رائعة البنات. كاين اللي كيفورها كيفورها هي بوحدها وكيحطها هكا مع خضيره. انا درتها مع خضيره السوطي. الصراحة الله انا كما شفتوا والله الا قمطها يا البنات، درت لها تقميطه ديال القلب. المهم كما كتشوفوا معايا راه حطيتها في الكسكاس، غادي نديرها تفور. كاين اللي كيحطها هكا كنيشه في الفران، انا درتها مفوره. المهم كل والذوق ديالو، الاذواق تحترم. المهم البنات انا تشهيت واحد شوية تاع التكتوكه، راه هي كما كتشوفوا معايا درت فلفله مشوية مع مطيشه حتى هي مشوية، غندير لهم شوية ديال العطريه ونردهم يتشحروا الثومه، لان كلشي طايب غير كتشرب ديك العطريه ديالها وديك الزويته تتوقف ونحطها. كما كتشوفوا معايا درت واحد شوية خيزو بطاطا واللوبيا، فورتهم البنات فورتهم. المهم هنا غادي ندير لهم شوية ديال الكمون، شوية ديال الملحة، شوية ديال البزار وزويته بلديه. المهم اللي بغى زويته بلديه ديرها، اللي بغى زبيده يديرها، داكشي تيبقى غير الاذواق. المهم هادشي اللي كاين البنات. هنا التكتوكه ديالي كما كتشوفوا معايا غادي نردها هكا تشحر. وبالنسبة لهذاك الخضيره غادي نصوتها كلها، لان انا ما عنديش الوقت الصراحة، انا قلت لكم دروكه ما عنديش الوقت فاش نشحر كل حاجة بوحديتها. خلطت كاع الخضيره وشحرتها هكا كاملة. هادشي اللي كاين البنات. كنتمنى الفيديو يعجبكم. اختي الحبيبة الا وصلتي لهنا خلي لي واحد اللايك ومشاهدة الفيديو فضلا منك وليس امر، من الاول حتى الاخر. الا عجبك المحتوى خلي لي commentaire يكون زوين بحالك. كنتمنى ان شاء الله هاد القناة ديالي هي صغيرة الصراحة، كنتمناها تزيد لقدام وتكبر شوية بشوية بكم، بالفضل ديال الاخوات اللي كاينين معنا هكا في ال groupe، بالفضل ديالهم الصراحة اللي الصراحة تنتعاونوا مع بعضياتنا وما راه عارفين راسهم. كنتمنى من المشاهدين حتى هما يشاهدوا لنا الفيديوهات من الاول حتى الاخر، باش ان شاء الله نزيدوا لقدام، علاش لا نتعاونوا مع بعضياتنا. هادشي اللي كاين البنات. كما كتشوفوا معايا الدجاجة من هكا فورتها البنات. هنا الاختيار تيبقى لكم، الا بغيتو تحطوها في الفران تحمروها حمروها، الا ما بغيتوش تخليوها غير هكاك تجي الصراحة بنينه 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 وغزاله بلا ما هكا تحمر. حتى تحمر حتى هو كيجيب واحد البنه زوينة. انا حمرتها واحد شوية هكا في الفران، زعما ما حمرتهاش بزاف. اغلبية نهار كان بين الدجاج هكا عامر بالروز ولا بالشعريه الصينية الصراحة ما كنحمروش، غير كنفورو بحال هكا وكنحطو هكا في الطبسيل. كيعجبني انا وليداتي الصراحة هكاك، كيجي زوين كيجي بنين. المهم البنات هنا خليكم مع الفيديو. هنا كما كتشوفوا معايا ديك الخضيره راه قلت لكم كلها هي صوتها هكا في سميتو في المقله. الصراحة ما خسرت ما حتى شي حاجة، بقات الخضرة هي عصرت عليها واحد شوية ديال الحامض، واحد شوية ديال الكمون والمعدنوس ومليحه، ديتها وجبتها هكا في ديك الزويته حتى شربات هذوك العطريه ديالها. صافي حطيتها مع ديك الدجاجة هكا مرافقة ليها. هادشي اللي كاين البنات. الفيديو راه شرح راسو براسو، المحتوى ديالي ها هو كتشوفوه. كنتمنى القناة ديالي تجيبوا فيها دوره وتعجبكم ان شاء الله، وتخليو لي شي commentaire تشجيع منكم باش ان شاء الله نزيدوا لقدام ونعطيكم حاجة اخرى. علاش لا؟ هادشي اللي كاين البنات. خليكم مع الفيديو حتى النهاية. هنا اخواتي كما كتشوفوا معايا من بعد ما تغدينا والحمد لله والشكر لله، درنا واحد القيلوله انا ووليداتي. المهم هنا في العشية قالوا لي يلاه جيبي بينا دويرات، ديتهم لواحد البلاصة ديال الالعاب كما غادي تشوفوا معايا. بلاصة ديال الالعاب زوينة، ديال الالعاب ديال الدراري الصغار، فيها كلشي، فيها الالعاب، فيها قهوة، فيها سناك، فيها كلشي اللي بغيتي فيها. الصراحة دوزنا عشية زوينة. كنتمنى الفيديو يعجبكم وتفاعلوا لي معاه وتطلعوا لي المشاهدة وما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم البنات. المهم انا غادي نقول لكم خليكم مع الفيديو ديالي ونقول لكم السلام عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله.